وطبعا الاستخدامات المهمة بالنسبة لنا لزيت بذرة الكتان الني هو استخدامه في عمل بدائل كتير لأكتر من خامة في مجال الأعمال اليدوية. وكمان نأكد تاني على معلومة شراء النوعين بتوع زيت بذرة الكتان، النوع الني أو اللي بيستخلص بالعصر على البارد زي ما قلت، وده اللي بيستخدم في الأكل وفي عمل بدائل الخامات، ده بنشتريه من عند العطار أو من أي سوبر ماركت كبير. أما النوع المغلي ده اللي بنشتريه من عند الموانين أو من محلات بيع الدهانات. مهم أوي يا جماعة نفرق في الموضوع ده عشان ما نخلطش بين النوعين ونستخدمهم استخدام غلط. السلام عليكم جميعا. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن زيت بذرة الكتان واستخداماته. أسئلة كتير بتوصلني على القناة عن زيت بذرة الكتان وعن استخداماته المختلفة، وهل ليه أسماء غير الاسم المعروف بزيت بذرة الكتان في الأسواق ولا لأ، وشكل الزيت إيه وقوامه وشكله إيه. مبدئيا ده شكل زيت بذرة الكتان. طبعا القوام بتاعه واللزوجة زيه زي أي زيت أكل عادي، بيختلفش كتير في الشكل، وطبعا لونه مائل للاصفرار زي ما احنا شايفين. ده شكل الزيت. زيت بذرة الكتان اما نستخلصه بالعصر على البارد وده بيكون اسمه الزيت الني، او بنستخلصه بالغليان. الزيت الني ده اللي بيستخدم في الاكل ومشهور عندنا في مصر باسم الزيت الحار. اما الزيت اللي بنستخلصه بالغليان ده اللي بيستخدم في مجال الدهانات وبيتباع في محلات مستلزمات الدهانات او عند الموانين، وبيكون اسمه زيت مغلي. بالنسبة لنا في مصر بنسميه الزيت المغلي. اما بالنسبة مثلا لدول زي دول الخليج بيسموه زيت التيك اويل، ده معروف في الخليج كويس. زيت بذرة الكتان في الشكل اللي شفناه مع بعض واللي بنستخدمه كتير في الأعمال اليدوية ده بيتباع عند العطارين أو في السوبر ماركت الكبيرة. أما الزيت المغلي زي ما قلت بيتباع في محلات الدهانات عشان نفرق بين النوعين بالظبط. الزيت اللي بنستخلصه بالعصر على البارد من أهم استخداماته مثلا إن هو بيستخدم في الأكل زيه زي أي زيت طعام عادي، وكمان ليه استخدام طبي مهم جدا إن هو بيخفض من نسبة الكوليسترول في الدم. اللي بيداوم على إضافة الزيت ده في أكله لمدة طويلة بيخفض له نسبة الكوليسترول في الدم. طبعا دي من الاستخدامات الشهيرة لزيت بذرة الكتان النية أو المستخلص على البارد. وطبعا الاستخدامات المهمة بالنسبة لنا لزيت بذرة الكتان الني هو استخدامه في عمل بدائل كتير لأكتر من خامة في مجال الأعمال اليدوية. من أهم الاستخدامات دي في مجال الأعمال اليدوية إن إحنا بنستخدمه في عمل بديل عجينة تشكيل الورود أو العجينة الروسية أو عجينة السلك بلاستر زي ما بنسميها. هي ليها أسماء كتير طبعا في المجال، وكلنا تقريبا بقينا عارفين الأسماء دي. الاستخدام التاني إن إحنا بنستخدمه في عمل شمع طبيعي لتشطيب الأخشاب الطبيعية، وبنستخدمه في عمل بديل لشمع التعتيق أو الفينجر واكس. وطبعا ده بيتم عن طريق تلوين الشمع الطبيعي اللي احنا قلنا عليه من شوية اللي بنستخدمه في تشطيب الأخشاب. بنلونه بالألوان المناسبة ليه، وأنا كنت اتكلمت عن الموضوع ده طبعا في فيديو تفصيلي، وكل الحاجات اللي بنتكلم فيها دلوقتي دي هسيب لكم الروابط بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو. وكمان من أهم استخداماته في مجال الأعمال اليدوية إن احنا بنعمل بديل الألوان الزيتية، سواء اللون الأبيض أو الألوان الزيتية الملونة ببقية الألوان، لأن طبعا زيت بذرة الكتان هو المكون الأساسي والرئيسي في عمل الألوان الزيتية. وبالنسبة للزيت المغلي اللي بنشتريه من عند الموانين أو من محلات بيع مستلزمات الدهانات اللي اتكلمنا عنه من شوية برضو، ده ممكن نستخدمه في زيادة مقاومة الأخشاب ضد العوامل الجوية. وده بيتم بإن احنا بندهن طبقة من الزيت المغلي على الخشب وبنسيبه يجف لحوالي يوم كامل أو أكتر. طبعا يفضل يتساب فترة كويسة، وبعدها بيبقى الخشب ده مقاوم للعوامل الجوية بدرجة كبيرة. وكمان دهان الأخشاب بالزيت المغلي بيفيدنا فيما بعد
في اننا لما بندهن الاخشاب دي باي دهانات زيتية بيبقى ليها قوة التصاق عالية بالخشب اكتر من الخشب اللي هو مش مدهون بالزيت المغلي. لكن مهم جدا ان احنا نعرف ان الخشب اللي هيدهن بالزيت المغلي لونه هيبقى مائل للاصفرار، لان بعد فترة الزيت ده بيدي لون مائل للاصفرار شوية. وعشان كده لما ندهن الاخشاب بالزيت المغلي نبقى عارفين ان الدهانات اللي هنستخدمها على الاخشاب دي تكون دهانات معتمة وملونة، عشان لما الزيت ده يميل للاصفرار شوية ما يأثرش على درجات الالوان بتاعتنا ويخلي شكلها وحش. بعد ما تعرفنا على زيت بذرة الكتان والنوعين بتوعه، النوع الني والنوع المغلي، لابد نذكر ان النوع المغلي منه ما ينفعش نستخدمه في الاكل خالص، ده بيستخدم مع الدهانات فقط. اما النوع الني ممكن نستخدمه في الدهانات او في عمل بدائل للخامات في الاعمال اليدويه زي ما ذكرتها دلوقتي في الفيديو. وكمان نأكد تاني على معلومة شراء النوعين بتوع زيت بذرة الكتان، النوع الني او اللي بيستخلص بالعصر على البارد زي ما قلت، وده اللي بيستخدم في الاكل وفي عمل بدائل الخامات، ده بنشتريه من عند العطار او من اي سوبر ماركت كبير. اما النوع المغلي ده اللي بنشتريه من عند الموانين او من محلات بيع الدهانات. مهم قوي يا جماعه نفرق في الموضوع ده عشان ما نخلطش بين النوعين ونستخدمهم استخدام غلط، وخاصه موضوع الاكل ما ينفعش الزيت المغلي يستخدم في الاكل خالص. زيت بذرة الكتان الني او اللي بيستخلص بالعصر على البارد بيتباع زي ما قلت عند العطار او في السوبر ماركت، واسمه مشهور مثلا عندنا في مصر بالزيت الحار. يعني اي حد يروح عند العطار او عند السوبر ماركت ويقول له زيت بذرة الكتان وما يعرفش، فيقول له انا عايز زيت حار، هو ده نفس الزيت. وفي بعض الصيدليات بتبيع زيت بذرة الكتان، لكن بيبقى سعره غالي شوية طبعا عن سعر العطار وعن سعر السوبر ماركت. بالنسبة للزيت المغلي طبعا بيتباع بأسماء كتير في السوق، ومثلا عندنا في مصر أشهر ماركة اسمها زيت المفتاحين. الماركة دي ماركة قديمة ومشهورة من زمان ومعروفة لكل الناس اللي بتشتغل في المجال. وزي ما قلت نفس الزيت المغلي ده بيتباع باسم التيك اويل في دول الخليج. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يكون الفيديو مفيد والمعلومات اللي فيه مفيدة بالنسبة لكم، واي حد عنده اي استفسار يكتبه لي كالمعتاد في الكومنتات تحت الفيديو. وزي ما بقول في نهاية كل فيديو، يا ريت اللي عجبه الشرح او لقى ان فيه اي معلومة مفيدة بالنسبة له يدعم القناة بعمل لايك وشير للفيديو، ويعمل سبسكرايب في القناة اذا ما كانش لسه مشترك معانا. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله، في امان الله.